رسول الله صلى الله عليه وسلم في صحيح الكذاب النبوي وفي الباب عن اسماء بنت ابي بكر قال اخبرنا عبد الرحمن بن واقد قال اخبرنا حبيب النبر. هذا حديث حسن قريب من حديث ابن عمر لا نعرفه الا من حديث شريك وشريك يقول عبد الله بن مسلم واسرائيل يقول عبد الله بن عصمه ويقال والمختار بن ابي عبيد الحربي والحجاج بن يوسف قال اخبرنا ابو داود سليمان بن سلم الفلكي قال احسنا قبل الحجاج صبرا فبلغ كان 20,000 قتيل. باب ما جاء في القرن الثالث النبي قال حدثنا واصل بن عبد الاعلى قال اخبرنا محمد بن الحسين عن الاعمش عن علي بن مدرك عن هلال بن يسار عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم ياتي من بعد قوم يتسملون ويحبون السمن ويعدون الشهاده قبل ان يسالوها. هكذا روى محمد بن مدرك هذا الحديث عن الاعمش عن علي بن مدرك عن هلال بن يسار وروى غير واحد من الحفاظ عن الاعمش عن هلال بن يسار ولم يذكروا فيه علي بن مدرك. وبه قال حدثنا الحسين بن حديث قال اخبرنا بكير عن الاعمش قال اخبرنا هلال بن يسار عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم